السلام عليكم ورحمة الله متابعينا الأعزاء، متابعي قناة دعم مدرسي. مرحبا بكم مرة أخرى على القناة. اليوم عندنا واحد نموذج من نماذج يعني المراقبة المستمرة الثانية بالنسبة للدورة الأولى اللغة الفرنسية بالنسبة للمستوى السادس. غنخدموا ان شاء الله وغنخليكم PDF كالعاده اسفل الفيديو. غنخليكم الرابط اللي فيه الفروض ونماذج ديال الامتحانات الموحده على صعيد المؤسسه بالنسبه للدوره ان شاء الله ديال فبراير، هذه اللي 1 و 2 فبراير ان شاء الله، باش تخدموهم وتدربوا عليهم. غير هو للاسف غنرجعوا عاوتاني نديزاكتيفيو لي كومونتير اللي كنا كنتواصلوا معكم من خلالهم، ولكن غنحاولوا نحطوا دي بوست. انا ما كنقولش لكم يعني ما منفعش لي نقول لكم اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس وهذيك الهضره لان اصلا ما كتعجبنيش، ولكن غنقول لكم هذه المره علاش. الا كنتو يعني بغيتوا تبقاو تواصلوا معنا فغنبقاو نخليو دي بوست اللي نقدروا حنا نكتبوا فيهم وتنتوما تكتبوا فيهم يعني هادشي اللي غادي نديرو باش يوصلوكم. يعني خصكم تكونوا ماكتيفين لي نوتيفيكاسيون باش يبقاو يطلعوا لكم فقط. اذا اما علاش حاجه اخرى انا ما غاديش يعني عمركم ما سمعتوها في الفيديوهات ديالي وما كنقولهاش لكم. اذا غادي نخدموا على بركه الله وغادي نخلي لكم كما العاده المسائل في اسفل الفيديو. اذا عندنا هنايا بالنسبه للكسيك، هنا غيكون عندنا ليكسيك كونجيغيزون يعني الدروس ديال لا لونغ غادي نجمعهم لكم في فيديو واحد هادو اللي بنفس النوع. اذا غوكوبي اون اسوسيون شاك مو ا سون سينونيم. اذا لي سينونيم الحل ديالهم هو انك تكون مراجع اكبر عدد من لي سينونيم، وبالنسبه لي زونتونيم حتى هو خاصك تكون يعني راجعتي منهم اكبر قدر ممكن. اذا عندنا كونطون ديشي تراديسيون راماسي لونطومون. الحاجه اللي ترد معاها البال ان الفيرب غيمشي مع الفيرب، لادجيكتيف غيمشي مع لادجيكتيف، لادفيرب غيمشي مع لادفيرب، يعني النون بلوريال غيمشي مع البلوريال. اذا واخا ما نعرفش نحاول نلقى واحد الحاجه اللي كتربط بيناتهم. مثلا هنا ديشي بلوريال راه عندي اوردور بلوريال، واخا ما نفهمهاش راه هما بجوج بوحدهم اللي عندي بلوريال هنا مع بعضياتهم، مفهوم؟ اذا هنا كونطونت سي ان ادجيكتيف فيمينا، عندي هeureuse سي ان ادجيكتيف فيمينا. tradition عندي راماسي، عندي لونطومون عندي راماسي فيرب، اذا غيمشي مع اكومولي اللي هو فيرب. لونطومون عندي دوسمون، اذا هذا ادفيرب وهذا ادفيرب. بقات عندي tradition مع كوتوم، مفهوم؟ اذا واخا ما نفهمش الحاجه يعني 100% فممكن يعني نلقى ليها واحد الصيغه اللي نقدر زعما نخرج راسي بها. اذا غادي نجي لهنايا غومبلاس لي مو سولينيي دون لي فراز بار لور سينونيم. اذا خصني كل كلمه نحاول نعطيها السينونيم ديالها من عندي. اذا غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش نعطيو السينونيم ديال كل كلمه. اذا عندي il faut sauvegarder la nature، خصنا نحميو لا ناتور. اذا sauvegarder ممكن نعوضوها بروتيجي، يعني نحميو faut protéger la nature. Ce garçon est non-voyant. non-voyant يعني ما كيشوفش، non-voyant يعني aveugle، كنسميوه aveugle أعمى، إما non-voyant ما كيشوفش ولا aveugle. Aider les personnes âgées est un comportement civique. comportement civique يعني واحد التصرف اللي جيد، واحد التصرف مدني. يعني نقدروا نقولوا نعوضوا comportement بconduite يعني تصرف، ونقولوا une bonne conduite est une bonne conduite. Complète les phrases avec les mots qui conviennent. إذا نشوفوا الكلمات المناسبة في كل مكان. عندي respecter verbe solidaire يعني مضامنين un bon citoyen مواطن صالح، aider ساعدة. celui qui aime son pays est. إذا الشخص الذي يحب وطنه c'est quoi؟ est un bon citoyen. est un bon citoyen. nous devons les démunis. خصنا اشنو نديروا لي ديموني يعني المحتاجين. nous devons aider خصنا نساعدوا. nous devons aider les démunis. soyez pour nettoyer votre quartier. soyez اذا كنتكلم مع الجمع. soyez comment؟ soyez solidaire، كونوا متضامنين باش تنظفوا الحي ديالكم. soyez solidaire. notre devoir est de nos parents. اذا الواجب ديالنا هو de respecter nos parents. Classe les comportements suivants dans le tableau. إذا هنا comportement يعني un bon comportement un mauvais comportement يعني راهم واضحين. غنسميو هذه الخانة 1 وهذه غنسميوها الخانة 2. إذا respecter l'autrui c'est un bon comportement. jeter les ordures par terre يعني ترمي الأزبال في الأرض
ان موفي كومبورتمون. شونتي ليمن ناسيونال انك تغني النشيد الوطني سي ان بون كومبورتمون. جوي دون لا رو لا بغيتيش تلعب في الزنقه. ايدي لي ديموني يعني نساعد المحتاجين. نعم. تريشي على ليكزامان انك تغش. تريشي هي تغش في ليكزامان سي ان موفي كومبورتمون. اذا وغادي نمروا الكونجيغيزون. إذا هنايا كونجوغ لي فيرب أو باسي كومبوزي أو بيرسون دوموندي. إذا الباسي كومبوزي كيبغي لوكسيليير إتر ولا أفواغ وعادا البارتيسيب باسي. هادو جوج حوايج خصني نكون ضابطهم. خصني نكون عارف الفيرب واش مع إتر ولا أفواغ ونكون حافظ البارتيسيب باسي. بالنسبة لي فيرب ديال بروميي جروب و دوزيام جروب ساهل البارتيسيب باسي ديالهم. إذا بروميي جروب كيشدو أو إر في الآخر، دوزيام جروب كيشدو إي، تخوازيام جروب كل واحد وكيفاش كيكون عندو البارتيسيب باسي ديالو. إذا غروندير ديال دوزيام جروب غادي يسالي البارتيسيب باسي ديالو باي. لي فيرب ديال دوزيام جروب كيمشيو مع افواغ. اذا غنقول تويا غنصرف افواغ ونزيد البارتيسيب باسي. vous avez صافي كنبقى نصرف غير في افواغ. grandi ils ont grandi. بالنسبه لبارلي فهو فيرب ديال بروميي جروب. اذا غنحيد الاو من هنايا لان غتجي معها جي كيتصرف مع افواغ. جي بارلي وغندير او اكسون على فان لان هذا هو البارتيسيب باسي ديالو. il a parlé nous avons parlé. اذا او اكسون باردون. لو فيرب الي بما انه فيرب ديال الموفمون ديال الحركه راه كيتصرف مع اتر. كيتصرف مع اتر وندير في بالي ملي كنصرف مع اتر راه البارتيسيب باسي كيولي يدير بحال شي ادجيكتيف. مفهوم؟ il s'accorde en genre et en nombre avec le sujet. اذا الي غنصرف افواغ غنصرف اتر غتجيني الي وغندير بارتيسيب باسي ها هو. ولكن ماشي حدي هنا بحال افواغ. هنا لا مازال تابعني واحد المرحله اخرى كندير لاكور التوافق مع الفاعل. ال فيمينا اذا خصني نزيد الاو. vous êtes pardon لان هنا عندي مع être. اذا عندي vous êtes allé و vous êtes allé خصني نحط الحاله ديال الفيمينا والحاله ديال الماسكو. لا اذا اما كندير او اكسون ولا كندير دو زو اكسون اس. علاش الاو هنا الاس ديال بلوريال لان فو راها اصلا بلوريال. واما كندير دو زو اكسون الا كان عندي فيمينا و بلوريال. هنا il sont هادي ديال الماسكولا. اذا غتكون عندي او اكسون وحده وغنزيد الاس ديال البلوريال لان il avec اس راه بلوريال. لو فيرب prendre ديال يعني غيمشي مع افواغ. اذا خصني غير نعرف البارتيسيب باسي ديالو. البارتيسيب باسي ديالو هو بري. مفهوم؟ اذا تويا بري اخذتها. il a pris nous avons pris. بالنسبه للسؤال الثاني ريكري لي فراز en conjuguant les verbes au passé composé. اذا عندي هنايا الفراز فيها لي فيرب في البريزون حنا غنحولوهم في الباسي كومبوزي. عندي هنايا خصني نحدد لو فيرب. elle arrive à convaincre les autres. اذا عندنا هنايا لو فيرب هو arriver. اذا arriver كي يعني غادي نشوفوا مع اش كيمشي واش مع être ولا avoir باش نعرف واش من اوكسيليير غنستعمل وعاد غنزيد البارتيسيب باسي. اذا بالنسبه لي فيرب اللي كيتصرفوا مع être راهم يعني محسوبين وخصوصا اللي كنتحركوا فيهم مثلا بعدا برجلينا. مثلا الي ذهب، فونير رونتري دخل، سورتي خرج، اريفي بارتير، مونتي يعني صعد، نزل ديسوندر، ريستي بقي، باسي يعني مره. وعند لو فيرب ناتر اي مورير ولد ومات. اذا هادو هما اللي كاينين والفيرب برونومينو. مفهوم؟ يعني راهم محسوبين خصني نضبطهم. اذا منهم لو فيرب اريفي. اذا غنقول ال اي وعندي البارتيسيب باسي بما انه ديال بروميي جروب كيسالي ب او اكسون. ولكن بما انه مصرف مع اتر ضروري نزيد معاه الاو ديال فيمينا لانه مصرف مع ال. الي اريفي ا كونفيكر لي زوتر. واخا جينا لو بروفيسور بارل. اذا لو بروفيسور هنا لو فيرب بارلي كيمشي مع افوار. اذا لو بروفيسور راه مخبي تحت منا يعني البرونون اللي نقدروا نعوضوه هو إيل. اذا كنقول إيلا ولكن ما كتبش إيل. إيلا راه عندي انا الفاعل ما نعاودو جوج المرات. parler وندير participe passé avec e accent.
غنجي هنايا tu finis par tout comprendre. اذا لو فيرب finir مع avoir، اذا tu اش كتكون معاها a، والبارتيسيب باسي هو فيني لانه ديال الدوزيام جروب كيسالي ب اي. vous suivez tous les conseils. vous suivez tous les conseils. اذا تما عندي الفيرب suivre. اذا suivre كيمشي مع avoir، اذا مع فو غنقول افي لان كنصرف لوكسيليير. لو فيرب suivre كيسالي ب اي. vous avez suivi tous les conseils. اذا هادو هما اللي كنبدلوهم، هاد لي فيرب كيتحيدوا كيداروا في الاماكن ديالهم لي فيرب كونجوغي او باسي كومبوزي. اونتور لي فيرب كونجوغي او فيتور. اذا الا بغيت نعرف لي فيرب كونجوغي او فيتور خصني نعرف لي تيرمينيزون. اذا عندي ار ا اي، ار ا اس، ار ا، ار او ان اس، ار او زد، ار او ان تي. اذا هذا الي كونجوغي او فيتور، هذا لا، هذا لو فيرب الي. هنايا تو ferai. اذا بالنسبه لتو راه ما كتاخذش ا اي اس، راه كتاخذ ا اس. il choisira هي لانه تيرمينيزون ديال ماشي عارفين ما تبان لك ار، لان الار راه كاينه حتى في الكونديسيونيل. وانتم غادي تقراو الكونديسيونيل ان شاء الله، راه فيه ما عرفتش قريتو ولا باقي. المهم حتى هو راه فيه الار مع التيرمينيزون ديال لامبارفي، الراديكال ديال الفيتور بلس لي تيرمينيزون ديال لامبارفي. كونجوغ لي فيرب او فيتور او بيرسون دوموندي. عندنا لو فيرب غروندير. لي فيرب اللي كيساليو بار هادو كيجيو ساهلين لان داك الار ضروريه في الفيتور، فكتكون عندهم من تما كنكمل وكنزيد لي تيرمينيزون. اذا جو غرونديري، جو غرونديري عندي ار ا اي. il grandira، il grandira، nous grandirons. ضروري ما كنحافظ على ديك الار. اذا فوار، لو فيرب فوار ديال التروازيام جروب راه كيتبدل، مفهوم؟ كتولي جو فيغي، تو فيغا، il فيغا، كيتبدل ما كيبقاش فوار وانما كيشد الاو و دو زير. اذا il فيغا دائما التروازيام جروب كنلقاو فيه مشكل. فو فيغي غادي تشوفوا، فو فيغي. il فيغون سيرون. واخا اذا غادي نشوفوا هنايا لو فيرب راماسي. اذا tu ramasseras، tu ramasseras بلا اس. elle ramassera، nous ramasserons، nous ramasserons. le verbe prendre. اذا بنفس الطريقه prendre كنحيد ديك الاو. prend، je prendrai. en راه هي بحال il في التصريف، مفهوم؟ هاد البرونون اون راه بحالو بحال il. اذا on prendra. هنايا vous prendrez. غنجيو هنا dans l'infinitif des verbes suivants. غنعطيو l'infinitif ديال je fermerai. اذا c'est le verbe fermer. هنا nous irons c'est le verbe aller. tu feras c'est le verbe faire. كيبدل لو راديكال. pourra c'est le verbe pouvoir. مفهوم؟ لي فيرب ديال التروازيام جروب خصني مره نحيد شي، خصوصا لي فيرب ايزويال. هادو لو فيرب مثلا الي، لو فيرب بوفوار، لو فيرب دير، لو فيرب لير، لو فيرب بروندر. هادو لي فوار، هادو اللي كنستعملوهم بزاف، خصني مره نحيد شي فيرب ولا جوج. كونجوغ لي فيرب او فيتور سامبل. لو فيرب devenir. اذا لو فيرب devenir حتى هو من لي فيرب اللي ديال التروازيام جروب اللي غتلقى فيهم مشكل. اذا تتولي devient، لان في البريزون كنقول جو deviens tu deviens، و venir غير venir بوحدو لا راه حتى هو كنقول لي جو viens tu viens. اذا nous deviendrons، خا. لو فيرب participer. اذا il participeront، il participeront à cette campagne. إذا بالنسبة للverbe applaudir، إذا j'applaudirai avec je applaudirai. وغندوزو للorthographe. إذا بالنسبة للorthographe entoure la bonne réponse. Ces enfants aiment beaucoup leur maman. اذا هنا عندنا لاكور ديال السوجي مع الفيرب. اذا السوجي كيتحكم في الفيرب والفيرب كيتحكم في السوجي، لان ما يمكنش الفيرب كيفجيه عنده تيرمينازون في جهه والسوجي ما مناسبش معاه. اذا سي زونفون فيما تشوف اسم جمع عرف انه كيعود على il avec s. il avec s تيرمينازون كتاخذ هنايا en t. ces enfants aiment.
سو بينيفول عندي اسم مفرد كيعود عليه إيل. إذا إيل واش معاها أو أن تي ولا معاها أو؟ إذا معاه نيتوا لو كارتي. بينيفول يعني المتطوع. سي زيليف إي توا ملي تشوف شي حد ومعاك أنت راه هي فو. سي زيليف إي توا يعني هاد التلاميذ وأنت راه هي أنتم. وشي حاجة معاها موا مثلا موا إي مثلا مي بارون راه غنعوضها بنو. فين ما تشوف موا ومعها شي حاجه عرف راه كتعوض بنو. فين ما تشوف توا معها شي حاجه عرف كتعوض بفو. اذا فو غنقول فوزيت. ما تشوفش غير سي زيليف وتقول راه شي حاجه اخرى، لا راه كاينه توا وهنا راه كاينه موا. لو بري دو سي برودوي هنا ما تشوفش سي برودوي تقول جمع، راه كندويو على لو بري الثمن ديال هاد المنتوجات. الثمن اي لو بري اي ماشي سون، لان ما كندويوش حنا على لي برودوي كندويو على لو بري كي شير غالي. réécrire les phrases en mettant le sujet au pluriel. غنعاودو نكتبو الجمل ونحطو السوجي في البلوريال. اذا tu كتعطيني فو بلوريال ديالها هي فو، وكنبدل لا تيرمينيزون فو غاما سي بطبيعه الحال. لو بروفيسور بارلي دو لا سوليداريتي. اذا لي بروفيسور parler هنا عندنا l'imparfait بلو او ان تي. parler هنا de la solidarité. je finissais par tout comprendre. إذا nous عندي هنايا في l'imparfait. إذا nous finissions par tout comprendre. هنايا عندي l'enfant a une grande volonté et peut réussir son travail. إذا هنا غندير les enfants en صافي غتولي اون. هنا فينيسي اش كتولي؟ اذا السوجي والفيرب بطبيعه الحال كيتبدلوا. كومبليت لي بارتيسيب باسي. قلنا البارتيسيب باسي الا كان مع افوار فإن نو ساكورد با، ياك؟ الا كان مع اتر il s'accorde كيولي بحالو بحال لادجيكتيف. اذا ils ont fini لو فيرب فينير اذا كيتسالى بالاي، صار عندنا افوار ما كنزيد عليه حتى حاجه. nous avons discuté لو فيرب ديسكوتي ديال بروميير جروب. اذا البارتيسيب باسي كياخذ اكسون ما غنزيد حتى حاجه لان عندي افوار. elle est partie عندي اتر اول حاجه بعدا غنزيد اي ديال بارتيسيب باسي وغنزيد او ديال فيمينا لان elle féminin. vous êtes allé à la campagne. vous êtes اذا عندنا هنايا être. اذا اول حاجه بعدا غنزيد او اكسون والاس. اكسون ديال يعني البارتيسيب باسي والاس لان فو بلوريال، ولكن راه خاصني ندير حتى الحاله الاخرى ديال دو زو اكسون اس، لان الا كانت فو فيمينان خاصني ندير دو زو اكسون اس. كان ماسكولا غندير لان هاد فو ما عرفتش واش فيها غير البنات ويعني فيمينان ولا فيها يعني ماسكو. لا. souligne les sujets puis accorde les participes passés employés avec l'auxiliaire être. اذا قال لك غادي نسطروا على لي سوجي الفاعل وغن on va accord et puis on va accorder les participes passés. اذا عندي مينا et parti. اذا خصني ندير او ديال فيمينا نزيد اي بعدا ديال البارتيسيب باسي وعدا الاو ديال فيمينا. nous sommes montés. اذا اما غندير اكسون اس لان عندي بلوريال ولا دو اكسون اس الا كان هاد نو فيمي، لا لان ما عنديش حاجه اللي كدل انا فيمينا. هنا عندي لي في فيمينا بلوريال سون ريستي. اذا غندير دو زو اكسون اس الاو ديال فيمينا والاس ديال بلوريال لان لي في فيمينا بلوريال. عايشه اي فاطمه هنا عندي جوج بنات اون بارتيسيبي، ولكن هنا راه عندي افوار de le participe passé avec avoir ne s'accorde pas. غندير او اكسون فقط ونحبس صافي. ما غنزيدش نكمل نزيدش حاجه لان عندي être. اذا remplace le complément d'objet direct par un pronom. attention à l'accord. بالنسبه الكومبليمون دوبجي ديريكت ملي كيجي قبل لو فيرب تما il s'accorde، ولكن ماشي مع السوجي، مع هذاك الكومبليمون اللي جا قبل لو فيرب. مفهوم؟ راه ما تيتاكورداش مع السوجي وانما كيتاكوردا مع الكومبليمون. حنا غنشوفوا لا ديليغي ا موديفيي لا ليست دي زاديرون. اذا الكومبليمون هي لا ليست دي زاديرون. اذا غتولي لا ديليغي لا. اذا هذه لا ليست كتعوض بلا، ياك؟ اذا غتجي لا هنايا قبل وغندير هنايا الاكسون. لا ديليغي لا موديفيي وغنزيد او اكسون. علاش؟ لان
هاد لا فيمينا راه ما كنعوضش على حساب لا ديليغي كنزيد الاو عكس الاو، راه على حساب هاد لا ليست اللي هي فيمينا. La déléguée l'a modifié. Vous avez vu les photos. إذا les photos c'est un complément d'objet direct غتعوض بلي، وهاد لي غتجي قبل هنايا. Vous les avez vus. إذا غتولي بحال كنعاود نكتبها لكم. Vous les avez vus. إذا هنايا هاد لي كومبليمون جا قبل لو فيرب، اذا ديك الساعه il s'accorde. اذا فوتو واش فيمينا ولا ماسكولين؟ فيمينا غنزيد او، سينغولير ولا بلوريال؟ بلوريال غنزيد الاس. اذا هذه هي الحاله اللي كيكون عندنا لوكسيليير افوار وكنديروا لاكور. لاكور ما كيمشيش مع السوجي، كيمشي مع الكومبليمون دوبجي ديريكت. جي رونكونطري مون انسيان بروفيسور. اذا هنايا جي رونكونطري كي مون انسيان بروفيسور غنعوضوه بلو. اذا غنعوضوه بلو، وهاد لو غادي تجي هنايا قبل لو فيرب. اذا غنقول جو لي كتمشي الاو اللي غنتلاقى مع واحد الفوايال وحده اخرى. جو لي رونكونطري يعني التقيت به، ما غنزيد حتى حاجه لان لو بروفيسور ماسكولين سينغولي. كريم ا اموني سي زامي ا لاسوسياسيون. اذا هنا شكون هو الكومبليمون دوبجي ديريكت؟ هو سي زامي. اما هذا لا، راه كومبليمون دوبجي انديريكت اللي لان عندنا هنا البريبوزيسيون ا ولا كيتسمى كومبليمون دوبجي سكون يعني الكومبليمون الثاني. واخا اذا لي زامي غادي نعوضها بلي صافي، لان كنعوض بلو ولا بلا ولا بلي بالنسبه هادو اللي عندنا. اذا غندير كريم لي زا ام ندير دوزيام امني. اذا عندي هنايا لي سينغولي ماسكولين بلوريال، اذا غنزيد غير الاس. فهم اموني زاموني ا لاسوسياسيون، ونخلي هذاك الكومبليمون الاخر لان ما نطلبش مني نعوضو على لاسوسياسيون. اذا غادي ندوزو للغرامير. إذا بالنسبة للغرامير، سولي لو كومبليمون دو فيرب et indique si c'est un complément d'objet direct ou le complément d'objet indirect. إذا vous nettoyez quoi? Vous nettoyez votre classe. إذا c'est complément d'objet direct. ما عنديش préposition un، ما عنديش deux. إذا ما عنديش تما complément d'objet indirect. Il parle de ses vacances. Alors c'est un complément d'objet indirect لأن كيجاوب لينا على de quoi. هنايا لو بروفيسور explique quoi? La leçon. À qui? À ses élèves. إذا هنا عندي complément d'objet direct وعندي complément d'objet indirect اللي هنا كيتسمى un complément d'objet second الثاني. واخا on doit respecter les personnes âgées. إذا on doit respecter خصنا نحترمو شكون؟ les personnes âgées. إذا c'est un complément d'objet direct لأن ما عنديش ما عنديش دو، عندي مباشرة الكومبليمون. remplace les mots soulignés par le pronom qui convient. إذا غنعوضو هاد الكلمات اللي مسطرين عليها بالبرونون كي كونفيان. اذا خصني نعرف واش هذا كومبليمون دوبجي ديريكت ولا انديريكت باش نعرف شنو البرونون اللي غنعوضو. لي زيليف اذا انا درت لكم فيديو خاص على هاد لي كومبليمون، نقدر نخلي لكم الرابط اسفل الفيديو حتى هو على هاد الفيديو هذا. لي زونفون اون شوازي لو ديليغي. اذا لو ديليغي غتعوض بلو وخاصها تمشي قبل لو هنا، وغتولي لي زيليف لون شوازي صافي. اذا ما غادي يكون عندي لا اكور لا والو لان عندنا هنايا يعني هذا ماسكولين. لو ديريكتور بارل او زيليف. هنا عندي كومبليمون دوبجي انديريكت. مفهوم؟ كومبليمون دوبجي انديريكت. اذا غادي نعوض هنا عندي شخص. مفهوم؟ اذا غنعوض بلوي ولا بلور. اذا هنا بما انه بلوريال غيتعوض بلور صافي. اذا لو ديريكتور leur parle. leur ما عندهاش الاس، الكومبليمون ما كيكونش عنده الاس. leur parle. nous nettoyons la classe. اذا la classe c'est un complément d'objet direct غيتعوض بلا. nous la nettoyons. غتعطينا nous la nettoyons. Ces photos appartiennent à mon ami. إذا à mon ami c'est un complément d'objet indirect. بما أنه كيعوض شخص فغيعوضو بلوي. مفهوم؟ غيتعوض بلوي، ما نقولش لو لأن لو كتعوض الكومبليمون دوبجي ديريكت. هنا الكومبليمون دوبجي انديريكت. إذا ces photos lui appartiennent. Ces photos lui appartiennent.
tienne. Indique si l'interrogation est totale ou partielle. بالنسبة l'interrogation totale ou partielle راه سهلة. l'interrogation totale ملي كيكون الجواب وي و نو مفهوم، والبارتيال ملي كيكون يعني على شي جزء من السؤال. الاغلبيه الا لقيتو او ولا كي ولا كومون ولا كون، هاد لي مو انتروغاتيف الا لقيتوهم عرف عندك انتروغاسيون بارتيال. هنا اسكيل نيتوا لو كارتي، واش كينظفوا الحي ديالهم غتكون وي او نو. اذا هنا سي اون انتروغاسيون توتال. كومون ملي كتلقى كومون قلنا ولا او ولا كومبيان ولا كال ولا كتعرف تما عندك بارتيال صافي. هنا vous êtes des bons citoyens، هنايا ما عندي كومون وما عندي وما عندي شي مو انتروغاتيف مفهوم، يعني دوك العناصر اللي كنطرح بهم السؤال. او على المكان، كون على الزمن، كيف على يعني كومون على الطريقه، كال يعني اي. اذا هنايا سي اون انتروغاسيون توتال. هنا vous avez rencontré le directeur de l'école، ملي كتشوف لانفيرسيون ديال السوجي والفيرب وما عنديش يعني شي هذا انتروغاسيون، ما عنديش شي مو انتروغاتيف، اذا فهنا توتال. اذا هنايا عندي او، ملي كتشوف او ولا كومون ولا كومبيان ولا كون عرف عندك تما بارسيال صافي. اذا هنايا transforme les phrases suivantes en phrases interrogatives. Utilise ou la comment ou la qui ou la quel. اذا notre quartier est devenu propre. اذا الحي ديالنا كيفاش ولا نظيف، كيف اصبح. اذا غادي نطرح السؤال بكومون. comment est devenu، كيف أصبح. فهم هنا دوينا بالضبط على propre. comment est devenu notre quartier. comment est devenu notre quartier. هنا mon oncle habite à Rabat، الجواب فيه مكان، إذا أنا سولت على المكان. où habite ton oncle، فين كيسكن الخال ديالك ولا العم ديالك. الجواب هو غيجاوب مون، ما نقولش او ابيت مون نونكل. فين كيسكن عم، انا مسولتش راسي، انا سولت شي واحد. هو ابيت نونكل، اذا مون نونكل ابيت في الاغابه. لي زيليف فون افيكتوي لا كوليكسيون دي زابي، يعني التلاميذ غادي يديروا يعني غادي يجمعوا الملابس. اذا هنا عندنا لي زيليف فون افيكتوي كوا لا كوليكت ديالاش ديال ليزا بي. اذا غنسول هنايا على هاد الكوليكت ديالهاش، لانهم غيديروا الكوليكت ديال لي زابي. اذا غادي نسول بكال فيمينا. كال كوليكت، اذا اش من جمع كوليكت. لي زيليف فونتيل افيكتوي، لي زيليف فونتيل افيكتوي. اذا خصني ندير لانفيرسيون ديال السوجي والفيرب ضروري. اذا بما ان راه قلت لكم ديك المره الا كان ما كانش عندي مثلا هنايا ما عنديش برونون بيرسونيل جو ولا تو ولا إل، اذا كنحاول انا نجيب البرونون باش ندير به لانفيرسيون ديال السوجي والفيرب. كال كوليكت لي زيليف فون، وغنجيب انا تيل باش ندير، لان ما كنقدرش ندير لانفيرسيون ديال السوجي والفيرب مع سوجي من غير البرونون بيرسو نال. اذا كون كانت عندي إل بوحدها غندير فونتيل، ولكن انا عندي لي زيليف ما نقدرش نقول فون لي زيليف، خصني ندير فون تبعها برونون بيرسونيل. اذا فونتيل افيكتوي répond aux questions et indique la nature de l'interrogation. اذا جاوب على السؤال وحدد لينا النوع ديال l'interrogation، واخا واش توتال ولا بارتيال. avez-vous vu la déléguée. اذا غندي نديرو اما نو اما وي، وحده فيهم، اما غنجاوب وي ولا نو، وهذه سي اون انتروغاسيون توتال. كومون كتشوف كومون مفهوم. كومون سابيل فوتر بروفيسور، اذا غنقول il سابيل وغتعطي الاسم ديالو il سابيل فلان. اذا سي اون انتروغاسيون بارسيال. واخا كالي تا ناسيوناليتي، اذا غتجاوب يعني غتقول جو سوي مثلا ما ناسيوناليتي اي ماروكان، ولا جو سوي ماروكان ولا ماروكان. ما ناسيوناليتي اي ماروكان، ولا جو سوي ماروكان ولا ماروكان. اذا هنايا بارسيال
صافي. هنا est-ce que tous les élèves vont sont satisfaits de leur délégué، واش كاع التلاميذ يعني فرحانين من الديليغي ديالهم. اذا هنا غنقول اما وي اما نو. وهنا سي اون انتروغاسيون توتال. ملي كتشوف اسكو بوحدها ما معاها لا ولا كون ولا هادي كتعرف ان تما لانتروغاسيون توتال. اذا هنا كينتهي هذا النموذج هذا. كنتمنى تكونوا استفدتوا. نتلاقاو ان شاء الله مع نماذج اخرى لا ديال الفروض ولا ديال الامتحانات.